والاحرار ديال الولايات المتحدة الامريكية هما فرحانين بهذا العالم ديالهم تيهزوه، ماشي بحالنا حنا عندنا شرويطه ديال اليوطي، يعني حنا ما قادرينش نديروا حتى رايه، عالم ديالنا ما عندناش. هذيك الشرويطه الحمراء والنجمه خضراء راه ديال اليوطي، و هذا العالم هذا راه بحالو بحال هذا العالم هذا اللي ديال الجمهورية العربية الصحراوية. هادو راه احرار حتى هما، ما بغاوش الملكية تعرف عليهم بحال كيف هادو ما بغاوش الملكية بريطانيا تعرف عليهم. اذا هذا العالم هذا عالم ديال الاحرار ديال الشعب الصحراوي. كان ما عمري هزيتو لان ما كانتش عندي اولوية انايا. هاد القضية هذه ماشي اولوية، حنا الاولوية عندنا هي اسقاط الديكتاتوريه في المغرب وربما محاكمة الملك وازلامه. الان هذه غادي تولي من الاولويات ديالي بفضل مجهودات ديال هذاك التحفة وهذوك البلطجيه ديال النظام اللي غادي نتسناهم هنايا السبت 12 دوجنبير مع الجوج، ما بين الجوج حتى الثلاثة. ما يقولش ليا مشى عليه الكار ولا هرب عليه الكار ولا الطيارة زقلها ولا صبح ناعس، يكون راجل ويجي هنايا. وليحيى الشعب المغربي حرا ابيا، وليحيى الشعب الصحراوي حرا ابيا، شاء من شاء او كره من كره.